وحشني حبيبي، أتقدم بطيبي وأدهن بشعري قدمك يا يسوع. ما انت غسلت عاري وبقيت افتخاري، وزحت مراري ومسحت الدموع. وحشني حبيبي، أتقدم بطيبي وأدهن بشعري قدمك يا يسوع. ما انت غسلت عاري وبقيت افتخاري، وزحت مراري ومسحت الدموع. رجعلي الأغاني، رديت تعويضات، أخرج من ظلامي وانطق تسبيحات، وارتوي من سكيبة ويفح مني طيبك، ويرفرف جناحي وأهيم في سماء. وارتوي من سكيبة ويفح مني طيبك، ويرفرف جناحي وأهيم في سماء. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج زمن الحب. النهاردة هنتكلم في موضوع حساس شوية وشائك، بس هو موضوع مهم جدا وخطير وكان لازم نناقشه. الموضوع النهاردة هيكون عن الخيانة الزوجية، وهل هي دلوقتي منتشرة ولا لا؟ والخيانة الزوجية موجودة من زمان ولا دي حاجة حديثة على المجتمع؟ ويشرفني طبعا النهاردة ان هيكون معايا ضيف مميز جدا هنستفيد منه بأكبر قدر في الحلقة دي. هيكون معايا القس أمجد خليل. أهلا جناب القسيس، شرفتنا في الحلقة النهاردة. أهلا بيك يا أختي داليا، وشكرا لدعوتك، وشرف وبركة ليا أكون معاك النهاردة. الحقيقة الموضوع اللي أنا اخترته حساس شوية لدرجة إني ترددت كتير أعمل الحلقة عشان ولا لأ، بس هو موضوع مهم ومش هينفع نعمل زي النعام ونخبي راسنا في الرمل. الموضوع موجود ومتفاقم وعامل مشاكل كتير. الخيانة الزوجية ببساطة، يعني ايه خيانة زوجية؟ الخيانة الزوجية المقصود بيها إنه طرف من الطرفين، الزوج أو الزوجة، فيهم واحد مشاعره بتميل لشخصية تانية. ومن أول ما تقولي مشاعره تميل، ابدأي من المشاعر حتى العلاقة الجسدية بالكامل. فهي الفكرة لمجرد إنه حد بيشغل فكره بشخصية تانية. زوج بينشغل بواحدة غير زوجته، زوجة بتنشغل بشخص غير زوجها، ده يسمى خيانة زوجية. وده المقصود لما يقولوا إنه فلان خان مراته، فلانة خانت جوزها. معنى كلمة خان يعني كسر العهد اللي موجود بينهم هما الاتنين، إما بميل في المشاعر، إما بميل في الاهتمام. ويبدأ هذا الأمر من أول ميل المشاعر حتى إلى العلاقة الجسدية الكاملة. طب قسيس أمجد، هل نقدر نقول إنه ميل المشاعر تعتبر خيانة، وإن كانت ما بتوصلش للعلاقة الجسدية لكن زوجة أو زوج مالت بمشاعرها، دي خيانة زوجية صريحة؟ أقول لحضرتك تعالوا نسأل واحد، نسأل راجل، نقول له مراتك بتحب حد تاني لكن ما عملتش معاه علاقة جسدية. ونقول له واحد تاني مراتك بتحبك بس هي عملت مع واحد تاني علاقة جسدية. الاتنين سيان. لا، ده أقول لحضرتك الأكتر من كده، ده خيانة المشاعر أصعب من الخيانة الجسدية. إزاي بقى؟ أقول لحضرتك ليه. الخيانة الجسدية ممكن، وده أكتر فكر الراجل ممكن يعمل الخيانة الجسدية مش حبا في اللي عمل مع الخيانة، لكن من باب النزوة، من باب الشهوة. ولا سيما الراجل ممكن يشتهي جسد، يشتهي جمال امرأة، فيعمل علاقة جسدية مش عشان بيحبها لكن علشان حبا في العلاقة الجسدية. وممكن واحدة ست تعمل علاقة جسدية مع راجل مش حبا فيه لكن بتكسب منه، بتاخد منه فلوس، مصلحة، بيحسسها بأنوثتها، بيحسسها بأن هي شيء رائع وشيء جميل. فدي اسمها كلها خيانة جسدية. لكن الأصعب من الخيانة الجسدية خيانة المشاعر. مع الفكرة ممكن اتنين يكونوا بيعملوا زوج وزوجة، العلاقة الجسدية بينهم ممتازة وزي الفل، لكن من جواهم ما بيحبوش بعض. فأنا شايف إنه الخيانة بالمشاعر أصعب من خيانة الجسد، لأنه خيانة الجسد قد تكون شهوة أو تكون مكسب، لكن خيانة المشاعر عدم حب، خيانة المشاعر عدم توافق واتفاق. برضو خلينا نفرق هنا
بين طبيعة الراجل وطبيعة الست. طبيعة الراجل أكتر، إنه ممكن يحب واحدة، لكن ممكن يكرر الخيانة مع أكتر من واحدة، وده اللي بقوله. هو ما عملش خيانات وقصص حب مع أكتر من واحدة إنه بيحبهم، لكن ربما إشباع لغريزة جسدية، أو ربما إنه أعجب بالشخصية دي. لكن هل دي خيانة؟ ده خيانة نص، مفيش كلام. لكن ما أقدرش أقول إنه الخيانة الجسدية دي المصيبة، لكن خيانة المشاعر دي حاجة بسيطة. لا، ده خيانة المشاعر أصعب وأقصى. وخيانة المشاعر حتما تؤدي إلى الخيانة الجسدية. لأنه في حد لما بيحب بيدي كل حاجة. لأنه إيه أهم وأغلى حاجة عند الإنسان؟ مشاعره ولا جسمه؟ لا، مشاعره. واللي بيدي المشاعر بيدي الجسم. فعلشان كده خيانة المشاعر لا تقل عن الخيانة والعلاقة الجسدية، بل تزيد عنها أكثر وأكثر. صحيح. في الكتاب المقدس قال إنه إذا نظر رجل إلى امرأة واشتهاها في قلبه فقد زنى بها. إذا حتى رأي الكتاب المقدس إنه الراجل لو حتى ما مارست العلاقة دي لكنه جوه قلبه مارسها، فهي تعتبر إنها خيانة. وده بيأكد اللي قلته لحضرتك، إنه الراجل ممكن يقيم علاقة جسدية مع واحدة ما بيحبهاش. الكتاب المقدس ما قالش إن نظر رجل إلى امرأة وأعجب بها، ما قالش إعجاب، ولا قال حتى أحبها، لكن قال إيه؟ اشتهاها. والشهوة ده مش فعل مرتبط بالحب، لكن مرتبط بالتملك، مرتبط بالجسد. فالكتاب المقدس لا يدين حتى العلاقة الجسدية الكاملة بقدر ما يدين مجرد النظرة. وشيء طبيعي، اللي يدين النظرة يدين العلاقة. صحيح. طب أسيس أمجد، في موضوع محيرني أنا شخصيا، هل توافقني في الرأي إنه في صداقة بريئة بين راجل وست؟ أنت رأيك إيه؟ أنا واحدة من الناس بحس إنه هو على حسب الراجل اللي أنا هتعامل معاه. يعني لو حد ليه علاقة بربنا يبقى أمين الصداقة تكون كويسة، لكن مش أي راجل ينفع تقام صداقة. يعني أنا ده رأيي الشخصي. لكن أنا عايزة أعرف رأي حضرتك ورأي الكتاب المقدس. هو وجهة نظر حضرتك إنه الصداقة بترتبط بالشخص. يعني حسب الشخص ده، فلان ده ينفع أكون صديقي ولا ما ينفعش. لو هو حد محترم، حد مؤمن، حد تقي، حد كويس، فلا أصاحبه وأنا إيه، وأنا مطمنة. لكن لو مش كويس، لا، أنا وجهة نظري إنه ما ينفعش حتى لو كان كويس. وما ينفعش ست تصاحب راجل حتى لو هي كويسة. لأنه في الآخر الراجل راجل والست ست. مش هقول لك الكتاب المقدس قال ايه في الموضوع ده، لانه برضه انا ما عنديش آية في الكتاب المقدس تتكلم عن علاقة الراجل والست كأصدقاء. احنا عندنا كتير الكتاب المقدس اتكلم عن علاقتهم كأزواج، كعمل. لكن فكرة انه يبقوا اصحاب، صديق، اصل كلمة صديق دي كلمة كبيرة. انا ينفع اكون انا وواحدة زملاء شغل، خدام في الكنيسة، اخوات في الكنيسة، كله ده ينفع. لكن كلمة صديق دي كلمة كبيرة. كلمة صديق دي أسرارنا مع بعض، بنستريح لبعض. ده ممكن الصديق ده، أنا ممكن مثلا لو في حد صديقي، يعني أخونا بولس اللي بعد شوية هنسمع له ترنيمة في الفاصل، أقدر أقول عليه صديقي. أنا ممكن في حاجات ما أحكيهاش لمراتي أحكيها لصديقي. صديقي كراجل هيفهمني. صحيح. لكن عشان حاجة ما أحكيهاش لمراتي وأحكيها لصديقتي، دي خيانة. فهو لا، الصح إنه الراجل مع راجل والست مع ست. أجيب لك حاجة في الكتاب يمكن شوية تبين الفكرة دي. رعوس، في سفر رعوس، لما راحت رعوس تشتغل في حقل بوعز، فلما راحت الحقل فكان أول مرة تروح الحقل وبوعز أول مرة يشوفها، فجاب الغلام الموكل على الحصادين قال له: مين البنت دي؟ لمن هذه الفتاة؟ قال له: دي فتاة مؤبية، وقالت: دعوني ألتقط وراء من أجد نعمة في عينيه، قليلا ما لبست في البيت. وقال عنها كلام جميل جدا. لما بوعز راح يشجعها، أكلها وشربها وقال لها: ألا تسمعين يا بنتي؟ لا تذهبي لتلتقطي في حقل آخر، ولكن ها هنا، بص الكلمة اللي جاية، لازمي فتياتي. الحقل كان فيه فتيان وفي فتيات، في رجالة وفي ستات، في شباب وفي شابات، بس قال لها: لازمي فتياتي، خليكي مع البنات، لازمي فتياتي. علشان كده يعني بص حضرتك كده، قال بيبعدوا عن الشر، مش بس الشر وكمان وشبه الشر. بلاش الباب يبقى موارب. لانه على فكرة انا مش هشك ولا لحظة في براءة الرجل وبراءة المرأة اللي بقوا اصدقاء، لكن الامور بتعمل ايه؟ تتطور. وفي نظريه في علم النفس بيسموها الطلب المتزايد.
يعني ايه الطلب المتزايد؟ الطلب المتزايد ان انا بسال عليك وبتسالي عليا. بعد شويه نطول في المكالمه شويه، بعد شويه لا عايزين نتقابل، بعد شويه عايزين نحكي اكتر، بعد شويه انا ممكن انفصل عن بيتي وعن مراتي عشان اتكلم مع واحده تانية، وهي يبقى بالنسبه لها الراجل ده او الشخص ده ممكن اتكلم معاه. الحاجه التانية، كل ما هو ليس في النور خطيه. يعني هل انا اقدر اصارح زوجتي ان انا مصاحب واحده؟ اقول لها ما تخافيش صدقيني دي صديقتي. انا طبعا هي مش هتقبل، وحتى لو قبلت هل انا اقبل اتفاجئ بمراتي جايه بتقول ليه فلان ده اللي معايا في الشغل ده بقى صديقي؟ انا مش هقبلها. ما لا تقبله على نفسك لا تقبله لغيرك، وما لا تستطيع ان تكشف عنه في النور لا تمارسه في الظلام. صحيح. طيب من وجهة نظري أنا، الخيانة الزوجية موجودة من بقالها كتير، يعني تمام. سنين طويلة. تمام. لكن في الفترة الأخيرة زادت، تفاقمت، وكأنها بقينا نحولها لأنها عادي. أنا مش مرتاح تمام. في بيتي فممكن أرتاح بره. تمام. السوشيال ميديا اللي دخل كبير قوي في تزايد الخطية دي أو النقمة دي. صحيح. طبعا بنسبة كبيرة جدا جدا السوشيال ميديا ليه دور. زمان زمان يعني قبل السوشيال ميديا لما كان واحد يعني عاوز يعمل علاقة مع واحدة ولا بيحبها، علشان يديها ورقة بس يقول لها بحبك، ولا عشان يوصل لها انه بيحبه، كان بتطلع عينه عشان يوصل لها الفكرة ويبعت لها مع حد ويبعت يكتب ورقة ويخاف الورقة تقع في اي حد، في ايد اي حد. النهارده بالموبايل اللي في ايدك تقدري تكلمي كل الناس اللي في الدنيا ومحدش يقدر لك بتكلمي مين ولا بتكتبي ايه. فالسوشيال ميديا رقم واحد خلى دايرة التعارف اكبر. انا الاول دايره التعارف اللي معي في الشغل، الجيران، العماره اللي انا فيها، اللي في الاجتماع، اللي في الكنيسه، الدايره صغيره. السوشيال ميديا النهارده خلت الدايره اكبر. فبتقدري تتواصلي مع رجاله او مع ستات في كل العالم وانت قاعده على الكنبه بتاعتك في البيت او على الكرسي بتاعك. فبقت المجال التواصل اكبر. رقم 2 بقى اسهل، بقى اكبر وبقى اسهل. رقم 3 بقى في تنوع، بقى في اختيار. انا دلوقتي في العماره اللي قدامي كان ما فيش غير 2 3 اختار منهم مثلا، او في الشغل معايا 2 3 ينفع اقيم علاقه. النهارده الدنيا كلها مفتوحه. فالسوشيال ميديا مشكلته انه عمل ايه؟ فتح كل حاجه. رقم 2 أنا لازم اكون امين واقول دور الكنيسه بقى ضعيف. دور الكنيسه بقى ضعيف، ومن هنا بحييكي على اختيار فكره الحلقه النهارده. انا ممكن كراعي ما اقدرش اتكلم كتير على الخيانه الزوجيه في الكنيسه. احس ان الكلمه نفسها تقيله على مسامع شعب الكنيسه، ولا سيما ان انا عارف كل اخوات كنيستي واخوه كنيستي. يا سيدي انت بتقصد مين يعني؟ ما انت عارف كنيستنا. لكن لما اجي اسمعها في حلقه زي كده الرب يكلمني. الكنيسه محتاجه تتكلم في الموضوع ده، ولازم المشوره تدخل الكنيسه، ولازم علم النفس المسيحي الكتابي مش علم النفس العالمي، علم النفس والمشورة الكتابية تدخل الكنيسة. فاللي ساعد فعلا في الخيانة الزوجية رقم 1 قوة وسطوة السوشيال ميديا. رقم 2 ضعف دور الكنيسة والعمل الرعوي. ليا رأي شخصي، اتفضل. إنه الخيانة الزوجية بيبقى الدافع وراها إهمال الزوجة رقم 1. يعني الزوجة ممكن تكون بتهمل نفسها، بتهمل جوزها مجرد ما بيكون عندها أطفال. تمام. بتبتدي تنصب اهتماماتها على حاجات تانية. وأعتقد هل ده يعتبر سبب أساسي في وجود المشكلة دي وتفاقمها، ولا ده مجرد رأي شخصي؟ لا، هو رأي حضرتك يحترم، لكن ما اقدرش اقول ان ده السبب الرئيسي والاساسي. ده عامل مهم وعامل قوي، بس لو احط في 1 2 3 ممكن يجي رقم 2 أو 3، لكن ما يجيش رقم 1. لان انا شفت بنفسي ستات بيعملوا كل حاجة في الدنيا، ومع ذلك الراجل هو طبع فيه مرات، بلاش اقول كلمة طبع، هو طبيعته يحب سوري في التعبير يبص بره. هو طبيعته في حد بيغريه بره، هو طبيعته حد بياخد عقله بره. انا معاكي بنسبة كبيرة الزوجة والست لما اهتمامها بجوزها بيقل، اهتمامها بنفسها بيقل، اهتمامها بنظافة بيتها بيقل، اهتمامها بالراجل كراجل كزوج بيقل، ده بيخليه عنده مساحة من الفراغ. فبيبدأ انه لو حد بره شغله بيعمل ايه؟ بيمشي وراه. وبعدين ليه اقول الكلام ده على الست بس، برضه اقوله على الراجل. ما هو احنا ليه بندين الراجل او بندين الست وبنسيب الراجل؟ ما الراجل عليه دور. مرات الراجل بيقلل اهتمامه بمراته. الست بطبيعتها تحب تسمع كلمة حلوة، تحب لما بتعمل اي حاجه حلوه ابدي لها اعجابي. صحيح. احب اقدر تعبها في البيت، تعبها مع الاولاد. لما بعمل وموتة نفسي في البيت عشان الولاد وماليش كلمه تقدير او كلمه اعجاب، هتضايق.
بعد ما اتضايق هستسلم، بعد ما استسلم لو اتفتحت ودني على كلمة حلوة بره هنجذب ليها. صحيح. فدي مشكلة راجل وست، لما واحد بيهمل في التاني بتكون الفتحة أكبر في القرن، إنه الثعالب الصغيرة تعمل إيه؟ تتسرب وتدخل منها. ده سبب مهم، بس ما أقدرش أقول ده رقم واحد. رقم واحد عارفة تدوري عليه هو إيه؟ علاقة الإنسان مع الله. مستحيل تلاقي واحد شبعان بربنا بيخون، او واحد علاقته حلوه مع ربنا بيخون. احنا كل ما بنشبع بيه وبنحبه اكتر ونقرب منه اكتر، كل ما بنقدر نحب شريك الحياه الاخر. دوري على كل اللي في حياته خيانه معينه، تلاقي وقت الخيانه كان واقع مع ربنا. صحيح. مستحيل تلاقي زوجه قريبه من الرب. عارفه مش هتخون ممكن مش عشان احتراما لجوزها، عشان الرب، بتخاف الرب. صحيح. كل ما خفنا ربنا اكتر، كل ما احترمنا ربنا اكتر، كل ما هنحبه بعض. كل ما بعدنا عن ربنا بعدنا عن بعض. صحيح. واحد مرة رسم رسمة جميلة عن العلاقة الزوجية في العلاقة مع الله. رسم مثلث، المثلث قاعدة تحت وفي ضلعين واقفين. قال الله فوق على راس المثلث، والراجل تحت على يمين الضلع اللي تحت، والست على الشمال. هما الاتنين بيطلعوا فوق. هيلاحظوا ان هما الاتنين كل ما يطلعوا فوق يتقابلوا مع ربنا بشكل غير مباشر بيعملوا ايه؟ بيقربوا من بعض، بيقربوا من بعض. فلما يوصلوا ربنا في الاخر يلاقوا نفسهم مسكوا ايدين بعض. كل ما بيبعدوا من ربنا مش بس بيبعدوا عن ربنا، وبيبعدوا كمان يبعدوا عن بعض. فعلاقتنا مع ربنا هي اللي بتحكمنا اكتر. على فكرة أحب أضيف حاجة شخصية أنا عديت بيها. اتفضل. في وقت من الأوقات يمكن انشغالي وانشغال جوزي عن بعض، حسيت إنه الدنيا بقى فيها فتور بينا. صحيح. بنتكلم لكن مش كأننا أزواج. فكان وقتها في فرص صلاة، فكنت فعلا في فرص الصلاة بحط نفسي وبحط زوجي تحت ايد الرب، وبقول له انت جمعتنا تعرف تجمعنا تاني. صحيح. مفيش نقطة خلاف اقدر اقول موجودة واحلها. صحيح. وبالفعل مفيش 3 ايام من فرصة الصلاة دي ولقيت فعلا وكأننا احنا مشاعر دافية كده بدأت تيجي من جديد. ده فعلا تأكيد لكلام ربي حضرتك. يبارك. شكرا. طيب أسيس أمجد، هل في حلول لمنع الخيانة الزوجية من تفاقمها في مجتمعنا وفي كنايسنا؟ في حلول نقدر نقدمها؟ طبعا طبعا في حلول كتير. الحل الاول ان انا اشجع الناس اكتر زي ما قلت على اني اخاف الله، لانه اكتر حاجه بتضمن الواحد ما ينحرفش ما يغلطش ما يضعفش انه بيخاف الله. يعني اول واحد في الكتاب اتقال عنه انه خاف الله ابراهيم، لما جاء يقدم اسحاق قال له اني خائف الله. فانا لما بخاف الله بحترم مراتي، بحترم جوزي، بحترم اولادي. فرقم واحد مخافة الله. رقم 2 التواصل مع بعض. احنا كنا بنتكلم حضرتك من شويه انه ينفع راجل وست يبقوا اصدقاء، قلت لك شويه صعب، لكن ينفع بقى راجل ومراته يكونوا اصحاب. انا لو هي صاحبتي وماليه كل حياتي احتاج ليه اتكلم مع حد تاني؟ لو هو صديقي ومعاه كل اسراري بضحك وابكي وكل حاجه معاه، ليه محتاج اتكلم مع واحد تاني؟ فرقم 1 تواصل قوي مع الله. ورقم 2 صداقه مع بعضنا البعض. رقم 3 نفهم بعض. اعرف هو امتى ابعد عنه اسيبه متضايق وامتى اتكلم واحكي معاه. فلازم يكون عندي فهم للطرف الاخر عشان نقرب من بعض. حلو قوي جناب القسيس انك قلت ان الزوجين لازم يكونوا اصدقاء، وده يشجعنا ان احنا نطلع فاصل مع ترنيمة انت اللي جمعتنا، ونرجع نكمل حلقتنا مع الضيف. رن معايا الترنيمة دي النهاردة وقول له أنت اللي جمعتنا. أنا بصلي يا رب أمام كل بعد إبليس صنعه إنك ترجعنا تاني، زي ما كانت بتقول أختي النهاردة داليا، بتقول أنا صليت في وقت قلت له يا رب أنت اللي جمعتنا وأنت اللي تقدر تاني تجمعنا. يلي فديت حياتنا واشتريتنا بدم ثمين، كل ماضينا يشهد إنك لينا أمين ومعين. يلي فديت حياتنا واشتريتنا بدم ثمين، كل ماضينا يشهد إنك لينا أمين ومعين. انت اللي جمعتنا ووحدت قلبنا، انت اللي جمعتنا ووحدت قلبنا. بنهدي لك
عمرنا يا ملكنا وربنا، بنسلمك حياتنا وبنهدي لك كل الأيام. عايزين نعيش لك عمرنا ونحط عندك كل الأحلام، بنسلمك حياتنا وبنهدي لك كل الأيام. عايزين نعيش لك عمرنا ونحط عندك كل الأحلام. انت اللي جمعتنا ووحدت قلبنا، انت اللي جمعتنا ووحدت قلبنا، بنهدي لك عمرنا يا ملكنا وربنا. ترنيمة جميلة أخ بولس، ربنا يباركك عليها. جناب القسيس في عجالة سريعة علشان وقت الحلقة بيجري، تقدر توجه نصيحة للزوج والزوجة إن يحلوا المشكلة دي إزاي؟ احنا خدنا دور الكنيسة مهم، بس إيه دور الزوج والزوجة؟ بصي، انا برضو خليني اخد من كلمات الترنيمه اللي كان اخونا بولس بيرنمها، بيقول له انت اللي جمعتنا ووحدت شملنا. يعني احنا ما عرفناش بعض كده وخلاص، انت كان ترتيبك ان احنا نعرف بعض، وانت اللي وحدت شملنا. فلما نحس انه الشمل اللي ربنا لمه والتجمع اللي ربنا عمله فيه مشكله، نرجع للمصدر، نرجع للاساس، تروح نقول له بص احنا مش عارفين، احنا محبتنا فترت. عجبني جدا جدا داوود لما عمل خطيه والدنيا اتلخبطت، لما جاي يتوب قال له كلمه جميله، قال له رد لي بهجه خلاصك. مرات كتير محتاج اقول للرب رد لي بهجه مش خلاصك، فرحه الجواز، فرحه الخطوبه، رجع لي الايام الحلوه بتاعت زمان. زمان ربنا لما حب يرجع الشعب ليه قال لهم ايه؟ ذكرت لك محبه خطبتك، ايام الخطوبه الاولى. احنا محتاجين نقول للرب احنا مش عارفين، احنا دخلت وسطينا حاجات كتير والدنيا اتلخبطت، رجعنا انت لتاني. لما نيجي نصلي نقعد عند رجليه تاني، ربنا هيلم شملنا من جديد. امين. أسيس امجد، اشكرك من كل شكراً قلبي. شكرا. مشاهدينا، أنا النهاردة سعيدة جدا إن قدرت أسلط الضوء على مشكلة مهمة زي دي، لأنها بتتفاقم وبتزيد. نسب الطلاق زادت جدا، نسب الخيانة زادت جدا. فياريت النهاردة الحلقة دي تكون أنارت ذهننا إن إزاي نعمل ستوب ونقف ونقول الغلط لأ، ونجمع البيوت تاني، لأنه في النهاية كل بيت هو كنيسة صغيرة للرب. وإلى اللقاء في حلقة جديدة.